بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. يا سكان مدينة عين مليلة، هذه المرة الثالثة أو الرابعة التي تتعرض فيها المقبرة لسرقة الكوابل النحاسية. فانظروا، شوفوا بعيونكم، هذه المرة الثالثة ولا الرابعة. شوفوا كيف قطعوهم. هذه مش المرة الأولى ولا الثانية ولا الثالثة. يجون هنا للمقبرة، جاولوا البارح في الليل على 1 ليلا، وقد رآهم شاهد عيان حارس لهنا ليلي وطلب منهم لكن هربوا. انظروا ماذا فعلوا. وهذا مش كل الكوابل هذه اللي لهنا، هذا الأعمدة الكهربائية التي ترونها هنا في المقبرة كلها سرقت. نرجو من السكان مدينة عين مليلة، بارك الله فيكم، اللي شاف هاد الأولاد اللي يجوا المقبرة ويسرقوا، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، انهوا المنكر. هذا راهو منكر. والناس اللي عندها مرة جاية، اللي عندها جنازة، ما يعيطوش، يقولوا في الليل بعد المغرب وبعد صلاة العشاء، لأنه الكهرباء لا توجد، ماهيش متوفرة. راهم سرقوا لنا الكوابل لأن المقبرة تعرضت للسرقة للمرة الرابعة والخامسة. بارك الله فيكم، اللي شاف ولا يعرف الولاد هذا ولا يدير، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم. هاي ماشي المرة، هاي مقبرة، هاي مقبرة، ماشي المرة. راهم نديو هنا الكوابل درك. اللي الجنازة اللي تعود في الليل ولا قبر تعود في الحجرة، ما عندناش باه نحفروه. اللي يعود عنده هكا، بارك الله فيكم، روحوا لهنا تفرجوا بأم عيونكم وشكرا.